بسم الله، اللهم وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم معنا اليوم العزاز، كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا كامل بالصحة يا ربي. اليوم حندير معكم بريوش هكا رمضان، على بالنا رمضان كامل نحب البريوش. راني درت هنا كاس تاع الحليب ودرت 4 مغارف تاع السكر. السكر هنا الحلاوة، نتوما واش تحبوا يعني حلو، تحبوا شوية ناقص. هنا راني دايرة معاهم فاني 2 مغارف كبار تخمر تاع العجين، دايرة معاهم بياض تاع البيض. هنا كاس تاع الحليب اللي راني دايرته كبير، يرفد يعني 150 مليمتر، يعني نتوما واش تحبوا، يعني يكون زايد عليه شوية ولا ناقص، يعني هذا ما يهمش. هنا واش درت كامل هذوك المكونات، درت القرصه تاع الملح ودرت الفارينه ونكمه نطم العجينة تاعي بشوية. انا راني نخلط فيها هكذا، راني نزيد بالفارينه حتى تنطم تاعنا، تنطم لنا العجينة كامل. هنا يعني ما ننساش نشكركم بزاف، يعني نقول لكم حاجة، يعني ما زدت يعني ناقصه يعني الدعم، وما تنساوش يعني ال partage وتدعمونا، وما تنساوناش ب les j'aime، راكم بزاف يعني ما تحطوش les j'aime، يعني تشوفوا ما تحطوش ال j'aime. هنايا شوفوا راني خلطت العجينة تاعي، راكم تشوفوها كيفاش راهي يعني مازالت طرية. زدت لها مغرف كبيرة تاع الزبدة. هنا نعاود لكم واش درت. هنا درت كاس تاع الحليب كبير، درت يعني 5 مغارف تاع السكر 4، والحلاوه تبقى ليكم، ودرت بياض تاع البيض، درت قرصة تاع الملح، وطميت العجينة. كي تطمت العجينة بدات شوية تتلاصق مليح، درت معها مغرفه كبيرة تاع الزبدة. هنا واش درت من قبل وريتكم يعني les zestes تاع الليمون، يعني درتو هكذا. خلطت العجينة تاعي مليح، دركا شفتوها كيفاش كانت تلاصق، غطيتها وخليتها تخمر. شوفوا هنا كيفاش خمرت لنا، شوفوا خمرت لها مليح. دوكا نولي نقسم فيها ونديرهم كويرات صغيورين ولا les boulettes صغيورين. هنا تقسموها نتوما اللي تحبوهم، اشكال تكون كبيرة ولا صغيرة. يعني شفتوني من قبل انا ما درتلهاش الزيت، يعني مع الاخر درت لها مغرف كبيرة يعني تاع الزبدة، وكاين اللي يحب يدير لها شوية زيت ومن بعد يعاود يدير مغرف تاع الزبدة. هذه العجينة مختلفة على اللي درتها عجينه من قبل، يعني دايرة معكم بريوش، لكن هذه مختلفة ويجيكم فاني بزاف خفيف. يعني نعطيكم طرق وانتم تختاروا الطريقة اللي تحبوها وديروها. هنا نقطع فيها، شوفوا كيفاش قطعهم les boulettes صغيورين هيدا. هنا والله يعني نشكركم بزاف، يعني حقيقة يعني كنتوا تدعموا فينا يعني بزاف. حنا نقولوا يعني قنوات الصغار كما اللي قناتنا ندعموا بعضنا بعض، يعني كل وحدة تدعم واحدة أخرى. يعني هذه هي لازم كل واحد يعني كما نقولوا يعني يدعمهم، يعطي لهم الحماس، يعطي لهم القوة، يعطي لهم باش تكون يعني استمرارية في القناة. راني نوريكم هنايا، شوفوا كيفاش العجينة جات بزاف طرية وخفيفة. دوك يعني نكورهم كويرات صغيورين، نحطهم قدامي ونغطيها ونبدا نخدم يعني غير بالوحدة. هنا يعني اشكال مختلفين، على بالي يعني في رمضان كاين بزاف اللي يكون ان شاء الله يا ربي ندخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله كاملين. انا واش يعني البريوش كاين بزاف اللي يسحروا فيه، يعني تسحروا به في رمضان مع قهوة حليب، وكاين اللي يتسحر بالطعام، وكل واحد كيفاش يعني الطريقة تاعو يعني تاع السحور. يعني اكثرية حنايا هنا في الجزائر يعني نحبوا البريوش مع قهوة حليب، يعني حنا معروفين بقهوة حليب، يعني بريوش ولا طعام. هنا شوفوا واش ندير. ال boulette تاعي الاولى اللي كنت درتها كويره الاولى كاملة هذيك نبدا نفتح فيها، يعني نبدا بالاولى الثانية الثالثة هكذاك باش تكون يعني طلقت شوية، يعني خمرت شوية، نبداو نخدموا فيها. هنا اللي حليتها دويره يعني دائرة كاملة، نقسم لك الدائرة على 2، هذيك النصف الدائرة راك تشوفوا كيفاش راني ندير فيها. ندير خطوط، يعني خطوط هكذا بالموس، يعني 4 خطوط، يعني نتوما الكبر تاع العجينة تاعكم. انا واش راني ندير، راني نزيد ندير يعني في الشيكولا، يعني هنايا في نوتيلا ولا شوكولا اللي عندكم، شوكولا يعني ولا معجون ولا واش عندكم في الدار ديروا، ماشي شرط عليه لازم يكونوا يعني حاجة معينة. هنا واش ندير، شوفوا راني نطوي فيها بحال يعني مثلث، شوفوا كيفاش هكذا. شوفوا نجيب هذيك الجهة نعاود نغلقهم مع الجناب، شوفوا الشكل مثلث، يعني جينا واحد الشكل مثلث، يعني الشكل تاعهم يعني يكون cute، يعني شباب. شوفوا كيفاش. والله يعني طولت ما درتش معكم les vidéos، لكن والله نتوحشكم هكذا، نقول والله خليني نطلع عليهم وندير معاهم فيديو هكذا، كي بحال راني نشوف فيكم هكذا ونقصر معاكم ونحكي معكم هكذا. شوفوا يعني الطريقة راهي تبان لكم يعني بدون تعليق، يعني راهو يبان كيفاش راني ندير. شوفوا كيفاش هكذا. وشنو يعني عجينه طرية شوية، لازم ديروا فرينه. انا كنت في وحده ما دلهاش فرينه هكا حتى تجي تلصق لي، يعني ما كثرتش فرينه بزاف كي كنت نحل فيها. شوفوا كيفاش. يعني هنا رمضان يجينا ماشي على جال الماكلة ولا طيابات، هنا فين العبادة، لازم يعني نستغلوا هذا رمضان، نقراو القرآن، ندعو. شوفوا هنا كيفاش يعني ما كثرتش الفرينة، وشنو حتى لصقت لي شوية، لازم تكثروا الفرينة. يعني ماشي شرط يعني كل واحد يدير واش يقدر عليه. هنا خليتها شوف خمرت، دركا كي خمرت لنا دوك جبت حبيبه تاع صفر تاع البيض ودرت معاه مغرف تاع الحليب. دوكا ندهن البريوش تاعنا كامل من الفوق، ديروا له ججلان ولا ما ديرولوش. انا هذا ما درت له والو، لكن الفيديو اللي درته بريوش الاول كنت درت فيه ججلان، يعني حطيته هنا في القناة وكنت تشوفوه. هنا يعني ندهنهم كامل هكذا بصفار البيض والحليب باش يعطينا واحد الشكل، يعني اللون تاعو مليح هكذا. انا خليتهم قعدوا شوية يخمروا ومن بعد دهنتهم، ومن بعد دركا نعاود ندخلهم يطيبوا. يعني كما قلت لكم رمضان شهر العبادة، كل واحد يدير واش يقدر عليه، كل واحد يعني يطيب واش عنده، موش يعني شرط علينا نديرو يعني مأكولات لازم معينة هكذا تكون في رمضان، يعني بحاجة قلال ونقدروا نديرو يعني les plats بزاف يعني شابين. يعني لازم هنا نخدموا امكانيات تاعنا اللي عندنا ومقدور تاعنا واش نقدروا. هذه اللي حبيت نقولها. علاش كاين ناس بزاف يعني راهي تعاني مساكن، يعني ربي يكون في العون، يعني صراحة لازم نحسوا بغيرنا. شوفوا هنايا، هنا دخلته طاب، اني خرجته. هذا النوع تاع المثلث اللي قلت لكم عليه، شوف كيفاش جا الشكل تاعو، جا ما شاء الله. هنا راني درت له يعني درت على شكل يعني كيفاش نقولوا هلال، انا درته على شكل يعني هكذا طوال، يعني باكات طوال. هنا كنت مازال ما درتلوش، انا هنا ما درتلو لا معجون لا nappage لا gelée ولا حتى عفسه. هنا يعني هكذاك بد رشيت عليه رشه تاع سكر glace وخلاص، وصيبوه هما واجدين معانا. شوف كيفاش جاو طرايه، جا يعني بزاف طرايه، جاو هايلين. شوفوا كيفاش هذا جا هذا الشكل. يعني قلت خليني ندير لكم هكا وصفات تاع البريوش باش يعني تحطوهم في راسكم لرمضان ان شاء الله يا ربي. شوفوا كيفاش جانا دوكا كي درنا له رشه تاع السكر glace، شوفوا كيفاش جا. هنا نقول لكم يعطيكم الصحة، ما تنساوناش لازم تطلعوا لي هذا الفيديو ب les j'aime وال partage، ونشكركم بزاف بزاف بزاف، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، وتكونوا كامل بخير.